مشاهدينا قبل الختام نصل إلى فقرة ضيف الثقافة، وضيفنا اليوم هو دي جي زاك فري ستايلر أو زكريا حجي. أهلا بك. مساء الخير عليكم قناة الأجواء، شكرا على الاستضافة. شكرا لك أنت على قبولك الدعوة. شكرا. في البداية عرفنا بنفسك وعرفنا عن ملتقى أو لقاء الموسيقى الإلكترونية أو الجيرس دانس ميوزك ميتين. عرفنا بهذا الملتقى وبنفسك. Donc معكم حجي زكريا، organisateur et concepteur d'événements et en même temps DJ producteur, Zak Freestyler. الجيرس دانس ميوزك ميتينغ هو أول ملتقى الموسيقى الإلكترونية في الجزائر، حتى في الوطن العربي وإفريقيا. هذه المبادرة ما دارتش من قبل، وانا وكلكو زعما ميزامي، يعني احنا ومجموعه من الاصدقاء لي دي جي اكسيتيرا خممنا باش نديروا اول ملتقى للموسيقى الالكترونيه، باش نديروا بور كريي اون سيغتان كونيكسيون بين كاع هاد لي دي جي برودكتور اللي كاين في الجزائر وكاع لي زاكتور دو لا ميوزيك الكترونيك، تسمى اورغانيزاتور ديفينمون ولا اجونس دو فواياج ولا كاع لي جون اللي عندهم علاقه بالموسيقى الالكترونيه وبلي زيفينمون تاع الموسيقى الالكترونيه، باش نخلقوا هذيك لا كونيكسيون وهذيك العلاقه اللي ما قدرناش نلقاوها دوبي دي زاني، لانه هذا الدومين هذا مهمش كوميم وماشي عاطين له بزاف قيمه. دونك اون ا بريفيري prendre l'initiative et Inch'Allah ça va bien se passer. إذا قلت لنا المشاركين راح يشاركوا فيه جميع الفاعلين في مجال الموسيقى الإلكترونية ومن كافة ربوع الوطن. شحال عندكم من ولاية حاليا؟ Exactement. Pour le moment on est environ vers 12 ولاية هكاك، بويرة، عنابة، وهران، بجاية. Donc même en matière d'événements on compte يعني inviter même les événements de musique électronique اللي راهم ينشطوا خارج ولاية الجزائر. par exemple احنا في الجزائر الوسطى عندنا ليفينمون بلاكوت فيستيفال اللي هو اول ايفينمون تاع موسيقى الكترونيه في الجزائر، يسمى اول فيستيفال كبير. اي اون ميم طون كونت انفيتي لو هولي فيستيفال اوف كولور، يعني هذاك ليفينمون تاع لو فيستيفال دي كولور من بجايه، وان شاء الله نتيحوا الفرصه لدوطخ اورغانيزاتور ولا دوطخ دي جي من كاع ربوع الوطن كما قلتي، باش يشاركوا وعلى الاقل نقدروا نعرفوهم، خاطرش حنا ما نقدروش مالوغوزمون بو با كونيتر تو الموند. دونك سي فريمون لوكازيون pour faire connaissance بين les DJ les producteurs et les organisateurs. عرفنا شويه بهذا شكون نظم وشكون معكم في التنظيم، وايضا هل في تحفيزات يعني؟ Donc التنظيم je vous dis la vérité. Donc انا je me suis associé à une boîte de communication يعني اللي عاونتني بزاف concernant يعني كيما نقول لك لا جيستيون دو ليفينمون، كيفاش حيكون وعلاش، خاطرش اون كونت فير اون انسكريبسيون فيا انترنت اكسيتيرا، يعني بطريقه جد منظمه، يعني لي جون اللي يجوا يكونوا عندهم باج انسكريبسيون غراتويت اوسي، تما كونت لو فير غراتويتمون. اي يعني ليدي جات هكا، وكانوا كاينين تحفيزات فو دير سكين اون ايم لي جون دو دومين، يعني كونت اون بارل دو دي جي تما راديو اكسيتيرا، كيما نقول لك تقبلوا الفكره ويعني فرحوا بها اكسيتيرا. مي مالوغوزمون تحفيزات يعني ماديه اكسيتيرا اون ني با لا، يعني رانا نديروه بامكانياتنا الشخصيه. انا حابين نعاونوا لا نوفيل جينيراسيون اي سورتو كيما قلت لك كري اون كونيكسيون بين لا نوفيل اي لانسيان جينيراسيون، باسكو فرانشمون انا كي في بارتي دو ميليو تاع لي دو جينيراسيون اون كوني با لي زونسيان و لي زونسيان نو كونيس با لي نوفو، ويعني قال كيما نقول لك هذا احنا ماذا بينا تكون كاين علاقه. Il y a un point très important aussi, c'est qu'il y a des DJ producteurs algériens connus à l'étranger وماشي معروفين في بلادهم. كاين كلكو نون يعني من حتى من ولايات اخرى. المشكل احنا ما نشجعوش هذا النوع من الاسباب في من لي بوين ثاني من الاهداف تاع هذا الملتقى هو تشجيع وسائل الاعلام باش كيما نقول لك باش تزيد تعطي قيمه اكثر لهذا الطابع، كما قلت طابع الموسيقى الإلكترونية. وأيضا هذه الفئة اللي نحن نعتبروها مهمشة، لأنه ان دي جي في الجزائر مالوغوزمون il a pas un statut، يدير اون كارت دارتيست ديفيسيلمون، تما يقولوا له واش دير وانت كذا واش عندك اسكو تغني، يعني اون با سي فري كو سو ني با دو نوتر كولتور، مي احنا رانا نشجعوا في هذه الفئة. وعلاه؟ خاطر شفنا إقبال كبير، يعني احنا أصلا نهار حلينا لو بروميير جروب دو ADMM الجيرس ميوزك ميتينغ
الجيريان دانس ميوزك ميتينغ تلقينا على الاقل 400 شخص يعني انتريسي، يعني انتريسي ويفي بارتي دو دومين، يعني اصلا برودكتور دي جي. وحنا اون با اون تران دو دير تما غير لي دي جي بروفيسيونيل، حنا على باز حليناه لي زاماتور اي سو كي فيل ابروندر، باسكو كيما يقول لك بور كريي اون ريليف. حنا ما كاش اون ريليف اي اون كونت كريي سيت ريليف، يعني نظن باللي سي لو مومون، باسكو هاد لا ميوزيك راهي كيما يقول لك دخلت العالميه، يعني راهي عالميا مصنفه الاولى لا ميوزيك الكترونيك. وحنا في الجزائر مهمشينها، يعني انا جو بونس كون دوا ساليني على الاقل نكونوا في نفس على لا ميم لونغور دوند ميم على المستوى العالمي. الجيرس دانس ميوزك ميتين وقتاش راح نشوفوه ان شاء الله؟ قداش حيكون؟ هو على باز اون لافي بريفو دون اون سيمين، مي كوم شفنا اقبال كبير وحبينا نعملوا كيما نقول لك نحسنوا ماذا بينا نجيبوا خبرات اجنبيه، ماذا بينا نجيبوا دي برودكتور اي دي جي اي دي راديو اترونجير، ماذا بينا نجيبوا دي لابيل. بون جو دوا اكسبليكي سكو سي ان لابيل. ان لابيل سي ميزون دو ديسك ديجيتال تسمى لو برودكتور المنتج الموسيقي يخرج فيها موسيقته. وحنا في الجزائر عندنا منتجين موسيقيين بصح ما مالوروزمون ايزون با لا تكنيك كيفاش يقدر يسيني ان كونترا افيك ان لابيل ولا يخرج مورسو تاعو سور بيت بورت ولا يعني في السوق يعني في لو مارشي ديجيتال باش يبيع، باسكو حنا اصلا ما عندناش لا شابار انترنت اكسيتيرا. يعني لو دي جي برودكتور الجيريان يعاني من بزاف نقائص اللي يعني جو بونس بشويه اهتمام تقدر يعني كسوا الدوله ولا حتى الفئه الخاصه تقدر تعاون بصفه فعاله هذه الفئه. اهدافكم يعني راهي كبيره، ربما تلحق على المدى البعيد. على المدى القريب قلت لنا باللي الاهم شيء هو تشجيع هذا الطابع اللي هو مهمش في الجزائر. اهداف اخرى قلت لك اولا احنا ماذا بينا وسائل الاعلام تولي سانتيريس بلوس لهذه الفئه، لانه هذه الفئه فو دير سكي اون elle est mal vue en sachant qu'il y a rien de mal, ce n'est que de la musique كما قلتي طابع موسيقي. يعني تقدر تاخذه حتى من باب الاندلسي ولا لا ميوزيك راي ولا نيمبورت كال ميوزيك سوف كو سو ني با دو نوت كولتور. يعني تقدر تصنفوا في الموسيقى كما الموسيقى الكلاسيكيه اكسيتيرا، عالميه موسيقى عالميه. من الاهداف الاخرى ثاني اللي قلتها لك هي فير كونيتر دي جي برودكتور الجيريان اللي معروفين على الساحه العالميه. مالوروزمون ils sont playlistés par de grands DJ، يسمى داروا دي دات على l'étranger mais ils sont pas connus en Algérie تما في بلادهم. عرفنا بزاف غراسا سو جروب اللي كريناه، عرفنا بزاف من ولايات اخرى، من بجايه، من بويره، من عنابه، من وهران، دي جون يعني اللي عندهم مستوى عالمي ومهمشين في بلادهم. كوا انكور عندنا تاني فير كونيسونس، اون في بريزي لي باريير اللي كاين بين لونسيين لا نوفيل جينيراسيون. رانا حابين نكسروا هذاك الحاجز اللي كاين بين لي دي جي. يعني اون با انفي دو دير باللي يعني فيها حسد ولا فيها كاش زعما موفي دو موفي تيرم، مي ماذا بينا تكون كاين علاقه وديه وطيده بين هاد الناس، لانه كي نشوفوا على المستوى العالمي الناس هادوما في ليترونجي كي تعاونوا اللي يقدروا يلحقوا المستوى العالمي. دونك حنا هذا واش رانا حابين نشجعوا وفوالا. ميرسي بوكو. شكرا. اذا حجي زكريا ولا دي جي زاك فري ستايلرز، كنت معنا ضيف نشرة ثقافية. شكرا على قبولك الدعوة. شكرا لكم. إذا مشاهدينا نصل بهذا إلى طي أخبارنا الثقافية. شكرا على كرمي على الإصغاء والمتابعة. ألقاكم الأسبوع المقبل.